اقسم بالله غير خزانه تجري برك، خزانه ماهوش عارف وين يجري، ماهوش عارف. A few moments later. هنايا كي راح دا الكره كانت توريها هنايا، هنا لو كان توري الصورة هذه اللاعب. كنت تنتقد احد اللاعبين وتقول وكانه خزانه في الملعب. نعم، هي دايرة ضجه هذيك. بس اوصلك الفكرة اللي عندي. آه. انت كنت تقول عن احد اللاعبين وكانه خزانه في الملعب. آه نعم. هل الخزانة موجود في الملعب حاليا ولا مش موجود؟ هي شوف، هذه تكلمت انا، خرجت هذه تاع خزانه تجري لان لاعبين هنايا او في وسط الميدان، والله يبارك، لاعبين كاع في المستوى. انا نظن اللاعب اللي يلعب في وسط الميدان يكون لاعب ذكي عنده l'intelligence، ما يلعبش بقوة ويجري وكذا، لا، يلعب بالراس كما يقولوا. وحنا في مقابله ما شفنا واحد اثنين لاعبين شفتهم ما يجري برك، يروح منا يروح منا، يعطيو له البالون يديها له حتى لرجلو. أيوة.